السلام عليكم، بسم الله. الله يبارك. هذا اليوم دارها هذه جديدة. طيب خدم الكادر، كادر تاع ال chaudière robinet ما شاء الله. في هذا قليل بنات هذا كامل. هاي تبان الحالة الله يبارك، بانت هكذا كي يكمل الصالون fort كاع. الله يبارك. بعد خرجت ما شاء الله من جهة أخرى. هذا الصالون c'est bon، صالون fini، كوزينة وصالون c'est bon. بقاونا الخامات غدوة إن شاء الله نجيبوهم نزيد نتكا عليهم ونمونطيهم. هنا يجو الخامات، هنا ال faïence توتور هذا monter ال faïence والخامة اللي تجي لهنا. إن شاء الله ما بقاش قد اللي فات. بقات لنا ال chambre هذه وديرها في ال programme إن شاء الله غدوة يبداها، غادي يدير لها journée من الصباح للعشية تخلص حتى البلاكار هنا. هذه journée غدوة يبداها هذه إن شاء الله. وهنا حاطين دوزان، هذا الدوزان اللي على الدروة تاعو هذا يديه كامل. وهذه السلعة هذه نديبلاسيوها، نحاولو نديبلاسيو برك مكاش كيف نخرجوها. هذا les radiateurs، ال chaudière، هذه الحجرة باش تفاهمت معاه لهنا. ال côté هذا نكملو بالحجرة خير وخير، خامن صبيرة نكملو حتى لهنا. لهنا يجي الكادر تاع الباب، تولي كي تخرج هكذا من ال chambre تشوف الحجرة دايرة، هذه تولي حجرة. غدوة نزيد نجيب له زوج كراطن يكمل هذه. الخامة تاع البيوت c'est bon، خامة هذوك مونديناهم غدوة إن شاء الله يبعثهم لنا، ليفريهم لنا هذو الخامات هذو يجو طايرين لنا. الله يبارك، شابة بزاف. هكذا في البرج خرجت ما شاء الله، حاجة في البرج حاجة فوق. الله يبارك، كيفاش بعيدة كيفاش وسعت وسعت، كي بدات فينا هكذا ولا تبان واسعة الدار. الله يبارك. مازال شوية finition كيما الطابلو هذا يشارجه كامل داخل بال ciment ويغطيه لهنا ب dalle de sol، هنا كيما لو ب dalle de sol. الله يبارك نهار الشباب.